فرنسا باغي تعطي الجنسية الفرنسية للجزائريين اللي في الجزائر، حتى اللي في الجزائر. صابرين راهي تسائل، القانون هذاك اللي راه باغي يخرجوا ماكرون يعني يمس الجزائريين اللي ساكنين هنا في فرنسا واللي ساكنين في الجزائر. الهدف تاع ماكرون وفرنسا انه يدي الشعب كاع الشعب الجزائري، يعطي له الجنسية الفرنسية باش يدير هذيك الضربة هذيك للجزائر. فاهم كيفاه؟ يعني كاع الشعب الجزائري، راه كاين حوالي 45 مليون، راهم دايرين programme باش يعطوا 45 مليون جنسية للشعب الجزائري، وما همش عاطينها للدول الاخرى كيما تونس والمغرب ولا السنغال، ما هوش عاطينها للدول الاخرى. دايرها القانون، راه باغي يديروا غير للجزائريين فقط. والموقع اصلا اللي غادي يخرجوه من بعد نحطو لكم. ما تنساش دير هنا abonner و j'aime ودير الفيديو في الحوض parce que من بعد تحتاجوا ترجع ليه. الموقع هذاك، الحاجة الاولى يدوموندي لك فيها الجنسية تاعك شتاهي، ويقبل غير الجزائر، دير دولة واحدة اخرى.